السلام عليكم، دايرين لاباس؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غنديروا صينية سمك في الفرن بالباذنجان. كنحتاجوا السمك، فلفل احمر واخضر، الربيع، قزبر معدنوس مقطعين، ثومه، لب الحامض، باذنجان مقطع، طماطم حامضه اللي غنعصرو نتبلو بها، الاعواد ديال القزبر والبقدونس نحطوها في اسفل الصينية. البهارات عندنا تحميره وكمون، قزبر، خرقوم، سكينجبير واليازير كيكون مكرمين ومغسول ومنقي ومكرم. عندنا صلصه طماطم. اول حاجة غادي نعصر الحامضه نحطها هنا، غادي نزيد عليها القزبر والمعدنوس والثومه واللب ديال الحامض، نزيد عليها العطريه بلا ما ندير الملح، نخلط هاد الشيء، نزيد عليه شوية الزيت ونخلطو. نخلط العطريه مع القزبر والمعدنوس والثومه مع الحامض وزيت العود. نتبل به السمك. تبلت السمك من الداخل ومن الجناب ديالو من الفوق باش تدخل معاه هذيك العطريه، ومن بعد نرصو في الصينية. فمن بعد ما رصيت دوك العويدات ديال الربيع وحطيت الفلفله ومطيشه رصيتهم، غادي نبدا نرص الباذنجان. نرصو كامل ونحط عليه السمك. غادي نكتفي بالعطريه اللي درت في التتبيله، هي زايدة صافي. من بعد ما رصيته غادي نخوي عليه شوية الصوص ديال الطماطم، وعاد نحط فوق منه السمك. صافي. من بعد ما رصيت الباذنجان وحطيت عليه الصوص، دابا غادي نحط السمك. نحطو بهاد الطريقة هادي، وغادي نحط عليه شوية ديال المطيشه والفلفله. صافي رصيت السمك في الصينية، حطيت عليه شوية المطيشه والفلفله. دابا غناخذ واحد الكاس ديال الماء وغادي نخويه في السوبيره اللي تبلت فيها هذاك السمك. صافي وغادي نخويه في الصينية، غادي بحال غادي نشلل هذاك العطريه باش ما تبقاش تما، وغادي نخويها في الجنب ديال الصينية. وغادي ناخذ هذاك العريش ديال اليازير وغادي نقطعو عليه، نفرقو على الصينية بحال هكا، حيت كيعطي اليازير واحد الطعم زوين مع الحوت. صافي دابا نغطيها وندخلها للفران. حطيت دهنت الحوت بواحد شوية الصوص ديال المطيشه. صافي غادي نزيد واحد القطيره ديال الزيت وغنغطيه وندخلوه للفران. ملي خرجته من الفران كان الشكل النهائي ديالها هو هذا. حضرناه ورافقناها بواحد شلاضه ديال المطيشه والخس والخيار. شلاضه ديال البطاطا. بالصحة والراحه.